إن الرقم المطلوب غير موضوع في الخدمة. بمساعدة فكرة بيك في أكثر من قصة انحلوا معنا، بس مع هيك أنا مصرة إنه أنت لازم تروح على المشفى. بتعرفي فضة خانم، أنا ما بحب الناس اللحوحين أبداً، لأنه أنا لحوح كمان، ما بيطلع لهم معي. تفضل. والله أهلين يا معلم. جبل مع جبل ما بيلتقوا، بس البني آدمين بيلتقوا، مو هيك فيدات؟ ما بعرف إذا رح أقدر أخدمك ولا لا، بس أنا ماني مرتاح بنوب. شو عملت بحالك؟ ماني عم أسألك هنين شو عملوا، أنت اللي شو عملت؟ طويلة حكايتي. أنا كتير بحب. إني أسمع الحكايات الطويلة.